السلام عليكم. اليوم غادي نعملوا تصحيح ديال دوفوار ا دوميسيل رقم 2 ديال السنه الاولى مسار دولي بالنسبه للمادات الرياضيات. غادي نبداو بليكزارسيس الاولي. اذا غادي نشوفوا السؤال، نشوفوا لا كيستيون. اذا كومبليت شاك فراز بار لا دروات لا دومي دروات او لو سيغمون. نبداو بالسؤال. اذا عندنا ا بي اي سي ايتون 3 بوين اليني. اذا قال لك تراس، اذا شنو غادي نعملوا؟ تراس لا دروات لا دومي دروات او لو سيغمون. اذا بطبيعه الحال غادي نعملوا لا دروات. باش عرفنا لا دروات، شكون هي الحاجه اللي خلاتنا نعرف بان لا دروات؟ لي بارونتيز اللي كاينين بين ا سي. ملي كيقولوا على الاقواس اللي هما لي بارونتيز كنعرف بان سي لو سامبول ديال لا دروات. غنمشيو للتاليه. اذا شنو غادي نعملوا في لي بوانتي التاليين؟ واش غادي نعملوا لا دروات لا دومي دروات او لو سيغمون؟ بطبيعه الحال غادي يكون عندي لو سيغمون. شكون هي الحاجه اللي خلاتني نقول لو سيغمون؟ هو ان عندنا بي سي كاينه اونتر كروشي، عندنا بين المعقوفات هما لي كروشي. اذا كنعرف بان لو سامبول ديال لو سيغمون. غنمشيو للبوانتيلي الثالث. شنو كاين عندنا؟ شنو غادي نعملوا في هاد البوانتيلي؟ غادي نعملوا بطبيعه الحال غادي نعملوا لا دومي دروات. شكون هي الحاجه اللي خلاتنا نعرفوا بانه لا دومي دروات؟ كاين عندنا كروشي وكاين عندنا بارونتيز. اذا ملي كتكون عندنا معقوفه وقوس كنعرفوا بان سي لي سامبول ديال لا دومي دروات. غنمشيو ل2. شنو عندنا في البوانتيلي؟ شنو غادي يكون؟ دابا كنظن بان الجواب واضح. غيكون عندنا لو سيغمون بطبيعه الحال، لان عندنا جي اش اونتر كروشي. غنمشي البوانتيلي اخرى. شنو غادي يكون الجواب عندنا؟ غيكون عندنا الجواب حتى هو لو سيغمون، لان او اف شنو كاين فيها؟ كاين فيها لي كروشي. دائما لو سامبول دان سيغمون سي كيكون اونتر كروشي، لو سون با 50. اذا هنا غنمشيو دابا 3. اذا سوا ار 1 بوين دو لا دومي دروات. باش عرفناها لا دومي دروات؟ لان عندنا اس تي بين كروشي او بارونتيز. ودابا الباراغراف ديالنا عندنا كامله، اذا نقدروا نقراوها. ABC étant 3 points alignés, trace la droite AC, le segment BC et la demi-droite AB. 2. Le segment GH et le segment EF ne sont pas séquents. 3. Soit R un point de la demi-droite ST situé à 2 cm de S. إذا غنمشيو l'exercice الثاني. غنبداو بالexercice 2. إذا نقراو la question. إذا شنو عندنا في la question? On considère 6 points du plan représentés séquentres. Complète avec les symboles appartient ou n'appartient pas. إذا عندنا la figure, une droite contenant des points, ou عندنا un point à l'extérieur de la droite. إذا شنو كاين عندنا هنايا؟ On va compléter هاد les pointillés اللي كاين عندنا chaque cas par appartient, soit le symbole appartient, soit le symbole n'appartient pas. إذا غنبداو ب A. إذا شنو كاين عندنا لو بوان دي. إذا هي لو بوان دي اللي كنشوفها في لا فيغور، وعندنا ا او لا دروات. إذا لا دروات ا او، إذا هنا بما أن عندنا ا او إذا خصنا نعرفوا بإيليميتي. دائما لي بارونتيز كتعني بأن إيليميتي. ولكن شوف ملي كنعمل انا هاد الآخر لا دروات كنحرك، واش كنجوز على لو بوان دي. إذا كنشوف بأن في هاد الحركة ديالي ما كنجوزش على لو بوان دي. هذا شنو كيعني؟ بأن لو بوان دي غتكون نابارتيان با. إذا هنا غيكون لا ريبونس نابارتيان با او دروات دي. إذا دي نابارتيان با او دروات دي. غنمشيو دابا للكا بي. إذا عندنا ا مع لو سامبول ديال لو دومي دروات. اذا لا دومي دروات او سي. اذا عندنا الكروشي في او، يعني اننا كنبداو من او والسي عندنا قدام بارونتيز. اذا هنا غتبدا من او كتكون ليميتي من جهه او وايليميتي من جهه ديال سي. اذا هنا كنبداو من او وكنمشي، ميمكنش نسبق او ولكن غنبدا من او نقدر ندوز على السي. اذا في هذا الموفمون هذايا واش كندوز على لو بوين ا. اذا هنا لا ميم شوز ا كاين جات في الجهه اخرى. اذا هنا كيعني لنا بان ا حتى هي نابارتيان با على دومي دروات او سي. غنمشيو للحاله الثالثه. غنمشيو للسي. عندنا لو بوين بي. اذا هي لو بوين بي وعندنا ا او لو سيغمون ا او. اذا لو سيغمون ا او الي ليميتي. اذا غادي نشوف ا او. اذا في هذا لو موفمون هذا اللي كنعدل كنمشي من ا ل او، واش كنجوز على بي. نفس الشيء اذا كنشوف هذه الحركه اللي كنعدل ما كنجوزش على بي. شنو كيعني لنا هذايا؟ بان بي نابارتيان با ا او. غنمشي دابا الحاله ديال سي. اذا شنو عندنا؟ اف او لا دومي دروات. اذا لا دومي دروات كنعرفوا بان غيكون ليميتي من الجهه ديال اف وايليميتي من الجهه ديال او، غير محدود من الجهه ديال او. اذا غنمشيو لاف. اذا من اف ولا غنمشيو حتى لاو. اذا او ممكن ديباسيو او. اذا اف نقدروا نجوزوا لاو. اذا شنو نلاحظوا في هذه الحركه هذه؟ بان اللي كنجوز على لو بوين سي. شنو كيعني لنا هذا؟ بان سي ابارتيان ا اف او. اذا لا ريبونس غتكون بان سي ابارتيان ا اف او. غنمشيو دابا لحاله اخرى. عندنا او. اذا شكون هي لو بوين اللي عندنا لو بوين او مع لو سيغمون بي ا. اذا لي كروشي في لو سيغمون كاين لي كروشي. هنا كيعني بان هنا راه عندنا ليميتي من بي او ا لي زيكستريميتي. اذا شنو عندنا هنايا؟ بي ا
بي. اذا هذه هي الموضوع اللي كنحرك. اذا هنا فاش كنعمل هذه الحركه، ولكن في هذه الحركه كنشوف بانني كندوز على لو بوين او، وهذا كيعني بان او ابارتيان او سيغمون بي ا. اذا غادي نمسح هذا، غنعدل بان لا ريبونس او ابارتيان او سيغمون بي بي. اذا الجواب غيكون هو او ابارتيان او سيغمون بي ا. غنمشي لا ديرني ريبونس. اذا عندنا اف لو بوين اف مع من مع لا دومي دروات ا سي. اذا لا دومي دروات هو ليميتي من لو كوتي ا، من ليكستريميتي ا، و ليميتي من لو بوين سي. اذا غنبدا من ا وغنمشي لسي، ممكن ديباسي سي. اذا هنا واش كندوز على لو بوين اف، واش كندوز على لو بوين اف. اذا هنا كنرد البال بان كندوز على لو بوين اف، وهذا كيعني لنا بان الجواب غيكون بان اف ابارتيان à la demi-droite à AC. نمشيو دابا ليكزرسيس الثالث. غنبداو ليكزرسيس الثالث. اذا غنقراو لا كيسيون. Sur chaque dessin, trace en vert la droite D1 perpendiculaire à la droite D, passant par A, et en rouge la droite D2 parallèle à la droite D, passant par B. إذا هنا في كل حالة من هاد الحالات شنو خصنا نعملو؟ غنتراسيو، غنرسمو اش بالخضار لا دروات اللي هو بيربونديكولير على لا دروات دي وكيباس باغ ا، وغنرسمو بالحمار لا دروات اللي هو باراليل ا دي، اذا باراليل هو متوازيين، وكيباس باغ بي. اذا ما نساوش بيربونديكولير هو اللي كنقولوا به العمودي، وشنو باراليل هو الموازي، وباس هي كتمر. اذا غنبداو بالحاله الاوليه. اذا باش غادي نقدروا نرسموا خصنا نستعملوا لي زوتيل جيومتريك، الادوات الهندسيه ديالنا. اذا غنبداو بالحاله الاوليه. اذا كيفاش غادي نتراسيو هاد لا فيغور؟ اذا هنا محتاجين نستعملوا ليكار. اذا باش نتراسيو لو بيربونديكولير خصنا ليكار. اذا غنشبروا ليكار. اذا هو ليكار. اذا غننزل ليكار دائما خصني نحاولوا نعدلوا على لا دروات. اذا قلنا بيربونديكولير ا دي، اذا هو غننزلوا على دي، ولكن هنا ماشي قال لك غير بيربونديكولير وصافي، قال لك بيربونديكولير وباس بار لو بوين ا. اذا غنبقى نحرك في ليكار حتى نوصل لاش؟ حتى نوصل لو بوين ا. اذا ملي غنتاكد بان وصلت لو بوين ا غادي نتراسي. اذا نقلب بلو فير. اذا غنحاول نتراسي بلو فير. اها. اذا قلنا tracer le perpendiculaire, alors on va tracer. اذا احنا تراسي لهنا شنو خصنا نعدو دابا؟ on doit prolonger la droite. اذا شنو زعما prolonger la droite؟ هي نطول لا droite. اذا هنا غادي نحاول نطول لا droite. ممكن نستعمل ليكار، ممكن نستعمل لا ريغل. اذا ليكار هو المثلث او الكوس. اذا غادي نعملو ليكار، نطولو لو برولونجمون. اذا ها هو تراسي. اذا حنا عملنا كيسكون لا تراسي. اذا شنو رسمنا؟ لو بيربونديكولير على لا دروات دي كي باس باغ لو بوين ا. دابا شنو غادي نعدلو هنايا؟ وما نساوش دائما لونغل دروا. بما ان عملنا لو بيربونديكولير اذا غنعملو لونغل دروا. اذا غادي نجيو نعدلو لونغل دروا. اذا ها هي لونغل دروا. دابا شنو غادي نعدلو؟ خصنا لا دروات باراليل ا دي اي كي باس باغ بي. توجور كنستعملو ليكار. اذا غادي نشبر ليكار، غادي نحاول نعوضو على لا دروات دي. نحاول نعوضو على لا دروات دي. اذا ها هو غادي نشبرو نعوضو على لا دروات دي. وغنحركو تنوصل شمن بوين؟ تنوصل لو بوين اللي بغيت. شكون هي لو بوين اللي بغيت انا دابا؟ بغيت لو بوين بي. اذا هنايا انا خصنا لو بيربونديكولير. اذا ها هو معوض. شنو غادي نستعمل؟ اذا قلنا اون روج، اذا غادي نشبرو اون روج بالحمار. اذا ها هو تراسي. دابا هاد لي بوانتيلي هما اللي غادي يساعدونا باش نرسمو لو باراليل. اذا كنشبر ليكار، وشنو كنعدلو؟ خصني نحاول نعملو على هاد لي بوانتيلي اللي عدلنا. اذا غادي نعدلو على لي بوانتيلي، غادي نشبروه، غادي نعوضو على لي بوانتيلي، وغنبقى نحركو دائما ونحافظ انه يكون في لي بوانتيلي باش يكون على لو بوين بي. اذا باش يكون على لو بوين بي. هي خصني نحاول دائما نحافظ هنايا، نستعمل لي زوتي جيومتري ديالي. اذا شنو قلنا؟ غنرسموها اون روج. ها هو تراسي. دائما خصنا نطولو لي دروات، برولونجي لا دروات. اذا هنا برولونجي لا دروات بلا ريغل او بيان باستعمال ليكار.
إذا هنايا برولونجي لا دغوات. إذا هنا شنو عملت؟ إذا هنا كما كنشوفو شنو استعملنا؟ أون تراسي اش لا دغوات انفير اللي هو بيربونديكولار على دي و باس بار أ، و اون روج لا دغوات اللي هو باراليل أ دي و باس بار لو بوين بي. دابا غنمشيو نعملو نفس الخدمة ولكن غنعملوها لا فيغور الثانية. غنبداو بلا فيغور الثانية. إذا خصنا نعملو نفس الخدمة قبيلاتي. إذا شنو خصنا نعملو؟ on va tracer la droite perpendiculaire à D et passe par A en vert إذا بالخضر، و la droite parallèle à D passe par B بالحمار بلو روج. دائما كنستعملو ليكار باش نعملو لو droite perpendiculaire. إذا غنشبر ليكار، غادي نحاول نعوض ليكار ديالي على لا droite. إذا غنشبرو غادي نعدلو في لا droite. ولكن هنايا ماشي غير بيربونديكولار صافي، خصو يكون بيربونديكولار و باس بار لو بوين ا. إذا غادي نعوض تيكون اش بيربونديكولار و باس بار لو بوين ا. اون فوا نكون انا متاكد بانه الاخر غادي نعمل تراسي. اذا بغينا قلنا اونفير، اذا اون فا تراسي. اذا قلنا اونفير، اذا هنا خصنا لو فير. اذا اون فا تراسي اونفير تراسي. اذا شنو دابا غنعملو؟ اون دوا برولونجي لا دغوات. اذا خصنا نطولو لا دغوات. اذا هنايا هي برولونجي لا دغوات. إذا حنا عملنا لا دغوات اش بيربونديكولار ا دي و باس بار ا. ما نساوش لونغل دروا دائما، خصنا نحاولو نعملو لو سامبول دو لونغل دروا. إذا خصنا نعملوه مابقاوش نساوه. إذا ها هو لو سامبول ديال لونغل دروا. إذا هنا عندنا لا دغوات بيربونديكولار. دابا خصنا نعملو لا دغوات باراليل ا دي اي كي باس بار بي. دائما كنحتاجو ليكار. إذا غادي نشبر ليكار، غادي نحاول نعدلو على لا دغوات. ها غنحتاج هنايا لي بوانتيلي، غادي نحاول نعملهم اون روج. إذا غنعملهم اون روج. جو في تراسي لأن لي بوانتيلي ضروري باش نعمل باراليل. ها عملناهم. إذا قلنا اون روج خصنا نعملهم اون روج. إذا تراسي ها هما. دابا شنو غادي نعدلو؟ غادي نعوضو ليكار على هاد لي بوانتيلي. إذا غنشبرو ليكار على لي بوانتيلي. ها خصو يكون باس بار بي. إذا خصو يتعوض ونتأكد تيكون باس بار بي. إذا اون فوا يكون الآخر شنو غادي نعمل؟ جو في تراسي لا دغوات. ولكن شنو قلنا؟ اون روج. إذا نتأكدو بأن اون روج. ها خصو يكون كونتيني ما يكونش بوانتيلي. إذا غنعمل تراسي. ودائما لو برولونجمون، خصنا لو برولونجمون ديال لا دغوات. إذا جو في برولونجي لا دغوات. إذا هنا شنو عملت؟ ماتنون جي تراسي اش؟ جي تراسي لا دغوات باراليل ا دي اي باس بار بي. نفس الخدمه غادي نعملوها الحاله الثالثه لا تروازيام فيغور. اذا دابا غادي نمشيو ليكزارسيس اخر ونفس الخدمه نعملوها التروازيام فيغور. اذا بالخضر خصو يكون عندنا لا دغوات كي باس بار ا اي بيربونديكولار ا دي، وبلو روج لا دغوات اللي هو باراليل ا دي و باس بار بي.